سلام بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديده. ولكن قبل ما نبدا هذا الفيديو بغيت نقول لكم مبروك عواشركم، تعاودوا ان شاء الله بالصحه والسلامه وبكل ما كتمناو. بغيت نقول ايضا شكرا لجميع المشتركات اللي عندي هنا في القناه. مرحبا بكم، نورتوا القناه ديالكم قبل ما تكون ديالي. وكنتمنى ان الدعم ديالكم يستمر وان التشجيع ديالكم يستمر، لان فعلا هذا محفز كبير ليا انني نوض وندير فيديوهات ونزيد باللاشين القدام. البنات قريت لي كومونتير ديالكم وبغيت نقول لكم عاوتاني شكرا بزاف على دوك لي كومونتير الزوينين فحالكم، لان كل مره كنت كنقرا شي كومونتير فيه الدعم او التشجيع كنفرح بزاف بزاف بزاف. كنبغي نشكر كل بنت خلات لي كلمه زوينه في لي كومونتير او انتقاد في محله. كنبغي نقول لكم شكرا بزاف على الاهتمام ديالكم وعلى الدعم ديالكم. اليوم جيتكم فيديو كيف ما هو مبين لكم في العنوان، جيتكم فيديو اللي طلبتوه واللي عجبكم، واللي هو الفيديو ديال الجوطيه. بغيت نفتح قوس، بغيت نقول لكم بلا راه الجوطيه انا غالبا ما تناخذش منها شي حاجه اللي هي قديمه ولا شنو، راه تقريبا تناخذ منها الحوايج اللي هما جداد. وهذا الشيء اللي غتعاودوا تشوفوه معايا في هذا الفيديو هنايا. طرحوا عليا شي حاجه ديال الاسئله كيسولوني الناس منين كنتقدا ومنين كنشري. هو راه ماشي كنشري من بلاصه وحده، هو كنشري اسونسيالمون من مدينه طنجه، ولكن الا كنت في شي مدينه اخرى ولا في شي بلاصه اخرى وعجبتني شي حاجه اللي كناخذها. مي عموما كنشري من مدينه طنجه. بزاف البنات عاود سولوني فين كيجيو هاد المحلات وفين كاينين. هنا المدينه راه عندنا فيها بزاف د المحلات اللي كيبيعوا هاد الشيء ديال الحاجات هكا كيجيبوهم من على برا. ما كاينش بلاصه وحده معينه، كاينين بارتو في المدينه. والا كنتو انتريسي بهاد البلايص خليوها لي في لي كومونتير، نقدر ندير لكم شي فلوغ ونديكم نيشان لهاد المحلات وتشوفوا منين كنتقدا هاد الحوايج ديالي. دونك باش ما نطولش عليكم بزاف غادي نبدا لكم ولا غنبدا نشارك معكم المشتريات اللي خديت اخر مره من الجوطيه. فوالا، دونك اول حاجه غادي نبدا لكم بها هي هاد جوج لي كادر ولا ثلاثه ديال لي كادر اللي خديتهم. هادو كنت خارجه تقديت من كاسابلاطا، كنت مشيت نشري التليفون وملي كنت خارجه جبرت واحد السيد منزل السلعه وعجبوني هاد لي كادر. ها نتوما كيف كتشوفوا راه باقيين بلومبالاج ديالهم، ها راه باقيين بالبلاستيكه ديالهم، ما زولتهاش ليهم باش نبين لكم بان راه واخا من الجوطيه راه هما باقيين جداد. دونك هادو ديال ايكيا. هذا كادر واحد اللي هو عريض بزاف وعنده هنا السيبور ديالو، يعني ممكن يتكى عليه وممكن تعلقيه في الحيط. وخديت معاه عاود كادر دو زوطخ كادر حتى هما ديال ايكيا، غير هما هادو جوج ولكن قل منه في العرض، رقاق شويه عليه. دونك هادو ثلاثه ديال لي كادر خديتهم ب 20 درهم. هادو ثلاثه خديتهم ب 20 درهم. ثاني حاجه غادي نبارطاجيها معكم هي هاد الكريسي اللي خديتو لولدي. سي بون الصيف جا وغادي يتخصو شي حاجه يجلس عليها في البلاج، فخديت له كريسي عجبني. خديتو ليه شفتو اخر مره سولت عليه قال لي 30 درهم، قلت له شحال تحسبوا لي؟ قال لي خديه ب 20، خلصتو ب 20 درهم. دونك نزيد مازال نشارك معكم الحويجات اللي خديت هاد جوج لي بواط ديال لي سيرفييت. هادو خديتهم حتى هما من واحد المحل هنايا. ما كانش كيحسب لي فيهم بزاف ديال لي سيرفيت، كان كيحسب لي فيهم شي 3 أو 4. ملي جيت للدار هكا وفتحتهم كنشوف لقيت فيهم 6 ديال لي سيرفيت و سي دو لا بون كاليتي. سميتهم بانويلو موريو، ماركه زوينه لان القطن نيتو مصايبين مزيان. ها هما فيهم 1 2 3 دونك 4 5 6 فيهم 6 ديال لي سيرفييت في كل بواطه. هادو راه جدادين كيف كتشوفوا، راه باقي مشدودين بالبانسه ديالهم، باقي ما تفتحوش، وكل سيرفييت فيها البابي ديالها. يعني هادو علاش كنقول لكم راه مشتريات اللي كناخذها جديده، لان هنا شحال من مره كيجيبوا فحال الكارطاب اللي وريتها لكم المره الفايته في الفيديو، كيجيبوا 4 ارتيكل ولا 5 اللي هما جدادين ولكن كيشريوهم هما بثمن طيح، فحنا كنتقداوهم من عندهم بثمن اللي هو طيح. دونك هاد كل بواطه خديتها ب 15 درهم، يعني طاحت عليا كل سيرفييت طاحت عليا ب2 دراهم ونص. هنا غنوريكم، ها هي هذه سيرفييت
راه غزالين. يمكن الكاميرا ما كتعطيهمش حقهم، ولكن راه غزالين ورطيبين. قلت هكا ناخذهم نبقى ندير نعطيهم لولدي يديهم مع الديكور ولا شي حاجه. خديت عاوتاني هكا في موتيف اخر حتى هما 6. فوالا دونك خديتهم ب 15 درهم 15 درهم الوحده، يعني كل سيرفييت طاحت عليا ب 2 درهم ونص. رخيصه بزاف لان حنا راه عارفين حنا كنتقداو هكا دي سيرفييت اللي هما عاديين بزاف من السوق تناخذهم ب 5 دراهم ب 10 دراهم بهادو، وماشي حتى بهاد لا كاليتي الغاليه اللي كتكون. هادي راه باينه فيها كاليتي غاليه. حاجه اخرى خديتها دونك هادو عطيتكم الاثمنه ديالهم لانني عارفه الاثمنه ديال كل حاجه خديتها. هنا كيف المره اللي فايته هاد القفه كامله باللي فيها دار ليها ثمن واحد، دونك ما نقدرش نقول لكم شريت هذه بقده وقده. غادي نوريكم لي زارتيكل كاملين اللي كاينين في هذه القفه، وفي الاخر غادي نقول لكم بشحال خلصتهم. دونك نبداو في هذه القفه. كاين اول حاجه خديتها هي هذه البواطه هذه الخشب باقا حتى هي جديده، ما فيهاش اوكين باش، فيها حتى شي حاجه، غزاله جديده كتشعل كيف كتشوفوا معايا. هذه البنات خديتها باش ندير فيها لي تي باغ ولا هذوك لي ساشي ديال الاتاي. هكا مزيانه تحطي فيها 3 الانواع ولا 4 ديال لي زاغون ديال الاتاي وتنزليهم هكا فوق الطبيله كيجيو غزالين. دونك هذه ها هي. خديت ثاني حاجه هي هذه القريعه هذه ديال القهوه. كنت باغا ندير فيها اتاي مي قلت عندي فاش كندير اتاي هذه تفتح لي القهوه ترونسبارونت من هاد الجهه هذه. خديت هاد الفراشه هذه ديال الطاجين ولا نحط عليها هكا شي نقيله سخونه ولا شي حاجه زوينه، حتى كتحطها في الطبله كيبقى الديكور ديالها هكا زوين. ها هي عريضه باش ما كتقيش الحاجه اللي كتنزلها فوق منها ما كتقيش الطبله. خديت واحد القريعه هذه باش نبقى ندير فيها العصير ولا الماء هكا ملي يكونوا غاديين لابلاج، سورتو العصير. هذه باش عجبتني ايزوتيرم، ها هي فيها لو ساك ديالها ايزوتيرم، يعني داكشي اللي نزلتيه في القرعه تيبقى محافظ على الحراره ديالو، ما تيسخنش او يبرد، دونك كيبقى محافظ على الحراره ديال داكشي اللي نزلتي فيه. وخفيفه ها هي زوينه باقا جديده حتى هي. خديت حاجه اخرى هما واحد المجموعه ديال التروسات. انا كيعجبوني التروسات لانهم كيكونوا براتيك. ملي كنكونوا هكا كنجمعوا لا فاليز ديالنا راه ما كنحتاجوش غير تروس واحد ولا جوج، راه واحد كنعملوا فيه المكياج، واحد كنديروا فيه لي سوان، واحد كنديروا فيه داكشي ديال الحمام ديالنا، واحد نقدروا نديروا فيه لي سوفيتمون ولا لي زاكسيسوار ولا. دونك كاين شي حوايج اللي كنسافروا بهم تيكونوا صغيورين، من الاحسن كل حاجه كنزلوها في لا تروس ديالها. عجبني هاد لا تروس هذا اللي في الغوز واللي كيشبه لا تروس اللي خديت من عنده المره الفايته اللي درت فيه المكياج، ممكن تشوفوه راه كاين في الفيديو الاولى. دونك خديت هاد لا تروس هذه ها هي جديده حتى هي. ممكن ننزلوا فيها هكا لي سوفيتمون ولا حتى هي د المكياج ولا سا ديبون. ها هي خديت معاها واحد لا تروس اخرى صغيره. هذه فكرت انني ندير فيها هانتوما مزوقه هكا زوينه بحال الشبيكه. هذه فكرت انني ندير فيها هكا لي بانسو ديالي، لان ديك لا تروس اللي خديتها من عنده غزاله وكل شيء مي الداخل ملبسه بالبيج، اي دونك كل مره كنزل فيها لي بانسو من بعد ما كنستعملهم في الفون دو تان ولا فراجو كيوسخوا ليا هذيك لا تروس. دونك قلت لي بانسو نبقاو معزولين هكا في هاد لا تروس ديالهم. وخديت واحد لا تروس صغيره هذه هي مكتوب فيها كلينيك، يعني كتمشي مع لي برودوي واقيلا كلينيك ولا المهم ديال لا مارك كلينيك. قلت هذه غادي تصلح لي هكا لي سوان هكا كريم دو جور كريم دو نوي اكران شي حاجه، ولا ندير فيها هكا لي زاكسيسوار ملي نكون مسافره ندير فيها لي بوكل ديالي لي باغ لي ولا لي غورميت اللي غنهز معايا فنجمع كلشي ندير معايا. دونك هذه خديتها حتى هي. خديت عاود هاد القريعه د العسل هذه ها هي نعمرها هكا بالعسل، هذه دزاج نعمرها بالعسل، وعندها هاد الراس ديالها اللي هو براتيك. بون عندها هاد الراس ديالها اللي هو براتيك كتفتح هكا وتبقاي تكبي منها العسل هكا تنزل فوق الطبله هكا زوينه في الديكور وبراتيك في الاستعمال. و مون كو دو كور ولا مي دو كو دو كور اللي خليتهم حتى الاخر باش نوريهم لكم اللي هما هاد لو ساك هذا. شوفوا لا كولور ديالو شحال غزاله كتحمق بحال النحاس وكبير وغليظ بزاف ولا كاليتي ديالو زوينه بزاف.
هذا، خديت هذا زوين في الصيف بحال هكا، كيجي في المنظر غزال و براتيك. ها هو راه عريض، راه كيهز ماشي ما كيهزش. خديت هذا، وخديت ايضا معاه هذا حتى هو نفس الستيل، حتى هو صاك صغير لان فيه الدان. ها هو راه صبنته وباقي جديد في صراحه الله، غير انا صبنته باش نقيهم وداكشي. هذا ديال لا مارك ستراديفاريوس، ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا. عنده فيه دي ديتاي زوينين هكا، السلسله ديالو بالدان غزال باقي جديد حتى هو. ها هو فوالا، هادو جوج ديال لي صاك خديتهم. واخر حاجه هي هاد القفيفه هذه اللي شفتوها عندي منزله فيها لي زارتيكل كاملين. هذه قلت غادي نديها باش ننزل فيها هكا ملي يكونوا غاديين البحر، ننزل فيها الفوطات ولا شي حاجه. صافي زوينه المنظر ديالها زوين، سورتو انها ماشي قفه تقليديه 100%، عندها هاد الليدات ديال الكويريتو. دونك هادو هما لي زارتيكل، هادو كلهم خديتهم من محل واحد. دونك هاد لي زارتيكل هاد لي دو صاك كيف كتشوفوا، هاد القريعه ديال العسل وهذه د القهوه وهاد البواطه د اتاي. انا كنقول لكم لا ياش صالحين، لحقاش من دابا قسمتهم في دماغي انا. وهاد لي تروس مع هاد القريعه هذه ديال العصير، هادو بالقفيفه ديالهم خديتهم البنات ب 100 درهم. ب 100 درهم كنظن ان الثمن مناسب. دونك هادو خديتهم ب 100 درهم، لي سيرفيات ب 15 درهم، لي كادر ب 20 درهم بثلاثه، والكرسي ديالي حتى هو ب 20 درهم. انا قلت لكم الاثمنه ديال كل حاجه باش كنعطيكم فكره على الاثمنه اللي موجوده عندنا هنايا. وهو كيف خلات لي واحد السيده في الكومونتير قالت لي راه عندنا حنا الغلا، شوف راه الغلا راه بارتو. كاين محلات اللي هنا نيت، وملي كتدخلي عندها كتسولي على شي حاجه كتقول لك ثمن اللي خيالي، وكاين ناس اخرين اللي كيبيعوا بثمن مناسب. يعني داكشي كيبقى نسبي، سا ديبون على السيد اللي جايب السلعه شحال باغي يبيعها لك. هذا ما كان البنات. دونك بغيت نقول لكم عاوتاني شكرا على الدعم ديالكم، كنتمنى انكم تشتركوا في القناه. كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. انا كنعاود نقول بانني نزلته تحت الطلب ديالكم لانه عجبكم، كيف ما انا مستعده ننزل اي نوع ديال الفيديوهات اللي تطلبوه مني، مرحبا على الراس والعين. دونك ما نطولش عليكم الهضره البنات، كنقول لكم شكرا بزاف على المتابعه ديالي. ما تنساوش تخليو لي لا جيم لهاد لي فيديو، تخليو لي لي لايك، واذا بغيتو ندير لكم فلوغ ونديكم معايا المحلات نساليكم خليوها لي في لي كومونتير. من هنا لا فيديو الماجيه ان شاء الله كنقول لكم بسلام عليكم. جو vous fais de très très gros bisous و à la prochaine. باي باي عليكم.